ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد من ايام رمضان، يا رب يعجبكم. طبعا انتم مستغربين اني اول مره ابدا الفيديو بالحلو. طبعا احنا في رمضان بنجهز الاكل الاول وبعدين بنعمل الحلو بعدين، بس احنا هنبدا بالحلو الاول علشان باقي اليوم هناخده عند ماما. يعني الجزء ده كان بالليل وتاني يوم فطرنا عند ماما، فما فيش فطار في اليوم ده، ففي حلو بس وفي باقي اليوم واخداكم عند ماما. الحلو اللي هو معانا ايه؟ معايا كيك شوكولاته زي ما انتم شايفين، اسماه كده علشان عايزه باقي الصينيه احط فيها طبقات. ومعايا كنافه، ومعايا كريمه عملتها معاكم قبل كده، ومعايا لبن محلى ولبن غير محلى وشوكليت شيبس. والشربات ده هحطه على الكنافه، ومعايا كريم شانتيه، ومعايا صوص شوكولاته. الليله دي كلها اللي هي ايه؟ اللي هي مش عارفه اسمها، خالتي ريموندا، خالتي اماندا، خالتي ايه، اللي هي بتاعت بلبن. جبتها الاسبوع اللي فات او اللي قبله وعجبت الاولاد جدا. وطبعا انا اخدت بالي الطبقات اللي هما كانوا حاطينها. كانوا حاطين في الاول طبقه كيك شوكولاته. كيك شوكولاته كانوا مشربينه بال كريمه لباني او لبن مع عليه معلقه سكر. انا ما كانت الكريمه اللباني عندي خلصت، فعادي حطيت شويه لبن كده، او يعني فنجان لبن، وحطيت عليه معلقه سكر. خدوا بالكم من السكر علشان احنا هنحط كذا طبقه وكل طبقه فيها سكر، بس انا مخففه السكر خالص. انتوا عارفين بلبن كل منتجاته وكل حاجته تصلب شرايين، كلها عباره عن سكريات وحاجه مش مضره جدا، بس الاولاد بتحبها واحنا عادي نعملها مره. فشربت الكيك زي كأننا بنعمل كيك التريليتشي اللي احنا بنعمل بيها القشطوطة. عملتها برضو معاكم قبل كده. الكنافة دي انا محمراها في سمنة بلدي وزودت عليها شربات لحد كده ما تمسك في بعضها شوية. يبقى اول طبقة كيك الشوكولاتة مشرب بكريمة لباني او معلقة لبن ومدوبين فيها معلقة سكر. الطبقة التانية هتبقى لا، مش الطبقة التانية، الكنافة هتبقى الطبقة التالتة. كده حضرنا الكنافة دي. الكريمة الكدابة عملتها قبل كده برضو. كوباية لبن وعليها معلقتين نشا وعليها معلقتين سكر. ما بتزودش السكر زي ما قلت لكم عشان طبقات وكل طبقة فيها سكريات وبس. حطيتها لحد ما بردت في الفريزر في التلاجة، وبعد كده طلعتها حطيت عليها 3 معالق كبار من الكريم شانتيه ونص معلقة ونص كوباية من اللبن. الكريمه اللي احنا عملناها اللي هي المهلبيه اللي احنا بنعملها في العادي، وحطيت عليها 3 معالق من الكريم شانتيه ونص معلقه من اللبن وضربتها علشان تديني قوام الكريمه بتاعه بلبن. هفردها، والتانية دي هفردها برضو. الكيك الشوكولاته دي الكيك رفعت في الصينيه خالص، فطبعا انا عايزه اعمل طبقات فقسمتها كده بالنص وعملتها صينيتين، وكده كده كنت عايزه اعمل 2 يعني، فاخدت نص الكيك وعملتها في البتاع المطول ده. هنحط طبقه من الكنافه ونتوصى. الكنافه بقى كانت الكنافه بتاعت بلبن كانت بالبيستاشيو. انا عملتها عادي بالشربات، انتي ممكن تعمليها بالشوكولاته بصوص، اي صوص يعجبك ممكن تعملي بيه. انا عملته بالشربات عادي. هنحط طبقه حلوه زي ما انتم شايفين كده، وبعد كده الطبقه اللي فوق بقى تبقى صوص شوكولاته. بس انتوا زي ما انتوا شايفين كده انا زي ما تقول ايه شممتها بس الشوكولاته، ما عملتش طبقه كبيره. ليه ما عملتش طبقه كبيره؟ لان الكاكاو اللي عندي ماليزي، فليه طعم نفاذ قوي، يعني طعم واضح وصريح، تحس ان قهوه او كاكاو بارز قوي يعني. فالطعم ما عجبنيش، فما كترتش صوص الشوكولاته. يعني انا لو كنت اعرف ان صوص الشوكولاته يطلع طعمه نفاذ كده كنت جبت قالب شوكولاته خام وعملت الطبقه حلوه يعني. بس هو ده اللي كان متوفر عندي، اللي هو الكاكاو الماليزي. هو الكاكاو الاسباني بيبقى طبعا احسن بكتير، هو اغلى، بس لما انا جبت ده ما كانش متوفر الاسباني فجبت الماليزي وخلاص، بس طعمه نفاذ جدا، فعشان كده عملت الصوص الشوكولاته مش كتير زي ما انتم شايفين. الطبقه الاخيره بقى بتبقى طبقه فاكهه، بس انا الجزء ده اتحذف مني. اولا اللي هو البوله الصغيره دي او اسمها ايه،
الصينيه الصغيره دي كنت عاملاها لابن سلفتي، فما كانش ينفع احط فاكهه وانا مش عارفه هياكلوه امتى او هيروح لهم امتى، والفاكهه مش بتستحمل. وبتاعتنا احنا كمان حطيتش طبقه الفاكهه غير اثناء الاكل بس، لان اللي جبناها من بلبن لما قعدت لتاني يوم الفاكهه زي دبلت او طعمها غير، مش عارفه يعني، حسيت ان لا، الفاكهه عايزه تحطيها الطبقه الاخيره دي وانت بتاكلي. انا حطيتها في الصينيه بتاعتنا احنا بس للاسف المقطع ده ما لقيتهوش. بس انتوا الطبقه اللي فوق دي هتبقى يا اما فراوله او موز او مانجا، اللي انتوا عايزينه حطوه. الصغيره دي ما حطيتش فيها، بعتها كده، هم مش عارفه بقى حطوا طبقه فاكهه ولا لا. وبتاعتنا الجزء ده اتحذف، فانتوا اللي انا بحطه ده هيدي طعم حلو قوي على فكره، في تيست كده وانت بتاكلي هتعجبك قوي، اللي هو الشوكليت شيبس. ما تنسوهوش، ده ما كانش موجود في اللي احنا جبناه من بلبن، بس انا زودته من عندي. وطبقه الفاكهه، بس للاسف زي ما قلت لكم الجزء اتحذف، وده ما كنتش حاطه فيه اصلا، لان الفاكهه مش بتستحمل خالص، ولما تتحط في وسط صوص شوكولاته وصوص وكنافه وحاجات زي دي ما بتستحملش خالص. علشان كده انا ما حطيتش في ده وحطيت في ده، والجزء اتشال. جربوها او ما تجربوهاش، لان هي تقيله والله. لا مش تقيله قوي في اكلها، بس يعني طبقاتها يعني سكريات كلها، لكن وانت بتاكليها لا مش تقيله وهتعجبكم، علشان لما جبناها عجبتنا، وعشان كده انا نفذتها في البيت. وبس كده. هنروح هاخدكم الجو ده اللي انتوا شايفينه لجو تاني خالص. زي ما انتوا شايفين كده الجزء ده انتوا خلاص حفظتوه. السور ده بتاع بيت بابا، الشجر ده والشجر اللي عندنا ده بتاع المنظرة بتاعت العيلة وعند بيت بابا. المسجد ده المسجد بتاع البلد عندنا. فتقريبا انتوا حفظتوا الشكل عند بيت بابا والسور بتاعنا والدنيا دي. فاليوم ده احنا على فكرة الفيديو ده مش دلوقتي، كان يمكن قبل رمضان، اول رمضان كده. فدخلت المطبخ، فاكرين التاريخ بيعيد نفسه. نفس الفيديو ده تقريبا كنت بصور عند بيت بابا السنة اللي فاتت. الإضاءة في المطبخ نفس هي الإضاءة اللي أنا انتوا ما بتشوفوش فيها حاجة. دخلت عشان أصور الأكل، زي ما انتوا شايفين الإضاءة ما شاء الله ما فيش إضاءة. هو في إضاءة اللي هي الإضاءة العادية بتاعت مطابخ أمهاتنا وأبهاتنا زمان، والإضاءة دي ما بتنفعش في التصوير. الإضاءة في الصالة شايفين حلوة، فالتصوير باين حلو. الأجواء عند ماما في رمضان بتبقى مختلفة خالص عن أجواء أي حد. والله العظيم مش تشكير ولا أي حاجة، بس في روح كده وفي أجواء في بيت العيلة بتبقى مش موجودة في بيوتنا احنا اللي هي البيوت الصغيرة. ممكن التجمع، ممكن الجو اللي حصل هناك كل يوم بتبقى فيه أمسية رمضانية، بتبقى بالليل يعني بعد في مائدة. وممكن ما بتبقاش، يعني السنة اللي فاتت ما كانوش عاملين مائدة وكانت الأمسية الرمضانية دي بتبقى بالليل. السنة دي بعد المائدة بالليل كده بعد صلاة العشاء بتبقى فيه أمسية رمضانية، بيبقى فيه شيوخ وبيقروا القرآن وبيقولوا تواشيح فالجو هناك مختلف خالص. انا هسيبكم في جو من الأمسية الرمضانية دي تعيشوا الأجواء شوية معانا. وكده الفيديو خلص، يا رب يكون عجبكم. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. الفيديو خفيف وظريف وبسيط النهارده، لاني انا مش مصوره حد، لان غالبا كلهم مش بيحبوا التصوير، فانا مش هروح اصور نفسي بس يعني. فبس كده الفيديو خلص، يا رب يكون عجبكم. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلام. من خص بالحرمين حرام حرام لله. قلب القرآن ياسين والإمام المبين. قلب القرآن ياسين والإمام المبين. محمد الضمير